شلونك؟ Hello. كل عام وانت بخير. Hello. ايامك سعيده. ولد وياك؟ وياي صديقي، هذا صديقي. مرحبا. Hello. لعد شلون، ممكن نسوي لكم لقاء ولا لا؟ تقدر. خل ابدي بيك. نريد نحكي اليوم عن احتفالاتكم براس السنه وشلون تحتفلون بهذه المناسبه. اني امكانيات بالاحتفال، احتفل براس السنه، احتفل براس الشهر، احتفل براس الشارع، احتفل يوميه براس، حسب امكانياتي، بعد ما اعرف، حسب الامكانيات. ما شاء الله. امكانيات اخوي. خلينا نشوف صديقك. هذا صديقي. افتهمنا. كل عام وانت بخير. حبيبي، hello. نريد نتكلم اليوم عن احتفالاتكم براس السنه. هذا صديقي، صديقي هذا. Okay. اي، انا احب احتفل براس السنة. ليش؟ يعني حتى انزع. تنزع؟ اي، يعني حتى انزع الحزن من قلبي، إيه. يعني بس هذا الشيء، يعني قدرت تنزع الحزن من قلبك؟ يعني انزع الحزن من قلبي ومن ورا ناس، من ورا صاحبتي. صاحبتك؟ اي والله، صاحبتي. شبيها صاحبتك؟ والله ما تخليني. تخليك شنو؟ ما تخليني اشرح لها يعني اكو امور بيناتنا ما تخليني اشرح لها كل ما اريد، وتخليني تقول لي انت كذاب وما يخش. شنو هو ما يخش؟ ما يخش كلامك بعقلي. إيه. زين، خاف انت ما تعرف توصل الفكره وما تعرف تخششه للكلام اكيد بعقلها. بالعكس، اصلا انا اقوى من الريال بالمرتده. اقوى من الريال بالمرتده. زين، قل لي، شو انا اشوفك شايل سبحه، يعني شو، انت تسبح؟ انا ازدواجي، دا اسوي لها مساج، كيف؟ تعبانه من الفر؟ كل شيء يصير، تتعب سبحه. Hello. تصورون؟ لا، دا اخذ لهم خيط. انضم وياكم؟ انضم انضم انضم. صديقي هذا صديقي. اهلا صديقك. اهلا اهلا بيك. احنا اليوم بدنا نسوي لقاءات ويا الشباب على مود نعرف مشاعرهم وليش يحتفلون براس السنه. انت شنو تعني لك 2016؟ والله 2016 كانت كلش مو حلوه هاي السنه، يعني بسبب انه ابسط شيء ال update مال السناب كلش ما حلو، فان شاء الله هالسنه يسوون فلاتر حلوه كلش حتى نطلع حلوين اكثر. ايه. ان شاء الله يعني يسمعون صوتك وينزلون فلاتر حلوه. انت تقدر توصل صوته للسناب، يسوي له طلب مالت الولد. ان شاء الله، حسب الفلاتر اللي هو. هو صديقي، هو صديقي. زين، خلونا ناخذ سناب، تعالوا، يلا يلا.